يامو، يامو ام صابر، يامو ام صابر، انا صابر رجعت. صابر؟ لك صابر يا عمري، الحمد لله على سلامتك، تأمرني. الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على سلامتك، الله يرضى عليك ويحفظ لي اياك انت واخوك بجاه الحبيب المصطفى. شلونك تأمرني؟ الحمد لله، بفضلها الله يامو. شو عم تاكل؟ شو عم تشرب؟ لك وين عم بتنام؟ نطف قلبي عليك. مو مهم شو عم باكل وين عم نام يامو، المهم اللي عم نسعى له ونشتغله ليل نهار يامو. المهم انه تتحرر البلاد ويطلعوا منها غصبا عنهم، ونحن مالنا احسن من اللي استشهدوا واللي انحطوا بالسجون ومو معرف لهم خبر يامو. طب احكي لي يامو، شلون عم تقدروا توقفوا بوجه الظلام؟ لا احكي لك يامو، لا احكي لك كل شيء بالتفصيل، بس لا ارتاح لي شوي. قلي ليش ما كنت تجي تشق علي؟ بعثت لك 100 خبر وخبر. ليش مين من الشباب عم يقدر يطلع يامو؟ الله وكيلك كلياتنا معسكرين بالفشك وبالبارود وعم نستنى الاوامر على الندهه. إيه لا تتحجج، كله بيتنا شلفة حجر. ورحمة أب صابر تحت تراب انك ما بتروحي عن بالي ولا تكي، ولو عم بقدر غادر ما كنت قصرت بنوب يامو. لك تقبر قلبي وخلي لي اياك يا عمري انت.